سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير وبخير. كنتمنى تكونوا بصحه جيده. البنات اليوم كنت وعدتكم غادي ندير لكم طرق او وصفات كيفاش تحافظي على الخرقه وباش ما ترجعش عليك بالعكس، وتكون بينك وبين الزوج ديالك واحد المحبه اللي هي زوينه بزاف، وتبقى دائما يعني حلوه في عينيه. هاد الطريقة البنات ديال اليوم، او واحد جوج ديال الطرق زائد بعض النصائح اللي غادي نعطيهم ليكم، راهم ساهلين. طبقوهم باش ما يوقع لكم حتى شي مشكل مع الزوج ديالكم. بزاف النساء كيتعرضوا المشاكل مع الزوج ديالهم، وكيكون السبب هو انهم هذيك الخرقة كيرميوها مع النفايات او شي حاجة بحال هكا. فلهذا اليوم جبت لكم هاد الطرق هادو اللي هما ساهلين وبساط. المهم البنات، بالنسبة للطريقة الأولى، يعني هاد الطريقة فهي ملي كتعمليها كتبقاي دائما تخايلي للزوج ديالك ملي ما كيكونش في جنبك، كتبقاي تخايلي ليه بزاف. هاد الطريقة سهلة وبسيطة، وعملوا بها البنات. يعني ما عندكم ما خسرتوا، راها رائعة بزاف، وباش تبقى دائما بيناتكم واحد المحبة زوينة. المهم البنات، كتاخدي الخرقة وكتاخدي الماء دافي. الماء دافي دائما في الوصفات البنات ديال المحبة كنقول لكم استعملوا الماء دافي. ما تستعملوش الماء بارد لحقاش كيبرد العلاقة بيناتكم. عاد تجيبوا الماء دافي، وغادي نجيبوا سنيدة. سنيدة يعني هذاك السكر المسحوق. فهم هاد البنات، السكر المسحوق هو سنيدة، يعني اللي كنشربوه مع الشاي او القهوة او هذا. يعني السنيدة راها معروفة السكر. آه غادي البنات تجيبوهم بجوج، تخلطوهم وتخشيو فيهم هذيك الخرقة، وديروا بحال راكم كتصبنوها. يعني تصبنوها بهذاك الماء يعني الدافي اللي ذوبتي فيه سنيدة، تصبني فيه هذيك الخرقة اللي ما بينك وبين الزوج ديالك. من بعد البنات، هاد الشي باش تبقاي تخيلي ليه، غتاخدي هذيك الخرقة وغادي تمشي لبيت النوم ديالك. في المرآة، يعني المرآة، تاخدي هذيك الخرقة وتنشريها على المراية اللي عندك في البيت ديال النوم. مفهومة هذه البنات؟ يعني هذه راها طريقة رائعة. ومن بعد البنات غادي تاخدي هذاك الماء اللي صبنتي فيه، الماء والسنيدة اللي صبنتي فيه هاد الخرقة هذه، غادي تاخديه وغادية تسقي بيه شي محبق. مفهومة ديال البنات؟ يعني تسقي بيه شي محبق، وهذيك الخرقة يعني نشريها على المرآة اللي عندك في بيت النوم. راها زوينة بزاف، ما نحتاجش نشكرها لكم البنات. يعني زوينة، وغتبقاي دائما تخايلي الزوج ديالك، وغتبقاي دائما في عينيه حلوة. راها رائعة رائعة البنات بزاف. جربوها وما غاديش تندموا. ومنها حتى طريقه زوينه، ما تبقاوش يعني ترميو الخرقه يعني في شي بلاصه اللي هي متسخه. المهم البنات، دابا غندوزو للطريقه الثانيه اللي هي سهله وزوينه بزاف بزاف بزاف. هي انك غادي هاد الطريقه يعني احتياطيه تعمليها للخرقه، باش يعني نهار الزوج ديالك يتخاصم معاك او وقع لك شي مشكل معاه، غادي تكون عندك يعني الخرقة موجودة، ويعني دايرة فيها المواد. غير تشوفيه يعني بدا ما بقاش غادي مقاد، ديري ليه هاد الطريقة الثانية هذه. هانتوما البنات، يعني غادي تاخدي الخرقة مفهومة ديال البنات، وغادي ديري فيها النعناع، وعديري فيها السكر. مفهومة ديال البنات؟ يعني النعناع وديري فيها السكر وتخليها مخبية. نهار يعني اللي وقع شي مشكل ما بينك وبين الزوج ديالك، غادي تندميه بهذيك الخرقة اللي عندك، غادي يجي حتى لعندك يطلبك ويرغبك بهاد الوصفة هادي، وراها مجربة البنات. عملوا بها، راها زوينة وزوينة بزاف بزاف بزاف. كيف ما قلت لكم، غادي تاخدي الخرقة ديري فيها شوية النعناع وشوية السكر وتخبيها. نهار يعني الزوج ديالك يغضب عليك او لا يتقلق عليك او توقع خصام بيناتكم، غادي تاخديها وتزيدي عليها، تجبديها، يعني هي مخبية، تجبديها وتزيدي عليها الفلفل الأحمر الحار. مفهوم هذه البنات؟ يكون يعني مطحون، يعني مدقوق، يعني حنا كنقول لها السودانية. تزيدي عليها
الفلفل الحار مطحون. فهما هذه البنات ملي تزيدي عليها يعني هذاك الفلفل الحار اللي هو مطحون، غادينا البنات ترميها في النار. فهما ديال البنات يعني ترميها تحرق، يعني في مجيمر او كانون ترميها تحرق، وتقولي هاد القراءة هادي: جاتك شهوة بلا نهوة، زعزعت لك قلبك وخلخلت لك عقلك، فلان ولد فلانة، أنا فلانة بنت فلانة، ترجع لي الروح معاها قلبك، وجبتك لباب داري طالب السماح. فما دير البنات تقولي هاد القراءة وهذيك الخرقة من بعد ما ديريها تحرق. فهما هادي البنات يعني حتى يوقع شي مشكل بيناتكم عاد زيدي عليها الفلفل الحار ورجعيها تحرق وقولي هاد القراءة. يعني دائما الخرقة تكون عندك احتياطية، ديري فيها شوية النعناع وشوية السكر وخليها. فهما هادي البنات راها زوينة وزوينة بزاف هاد الطريقة هادي اللي قلت لكم دابا، سواء الطريقة الأولى أو الطريقة الثانية اللي ناسباتكم وجاتكم البنات يعني ساهلة، عملوا بها أو عملوا بهم بجوج راهم زوينين. ما عندكم ما خسرتوا. خرقة واحدة صبنيها وديريها على المرآة، والخرقة الثانية يعني دائما احتفظي بها فيها النعناع خضر والسكر وخليها محتفظة يعني الاحتياطية. البنات دابا غادي ندوزو يعني لبعض النصائح يعني على الخرقة. بالنسبة لهاد النصائح البنات اللي غادي نعطيهم ليكم، حاولوا تعملوا بهم دائما، راهم زوينين بزاف يعني وغادي يفيدوكم ان شاء الله. بالنسبة لهاد النصائح، بالنسبة للنصيحة الأولى هي أنك فيما تبغي تخدمي الخرقة خاصكي تكوني يعني فرحانة، ويعني ما تكونيش يعني حزينة أو واخا يكون واقع عليك مشكل مع الزوج ديالك. دائما كوني فرحانة وانتي كتخدمي هذيك الخرقة باش عتعطيك نتيجة مزيانة وزوينة. فهما ديال البنات يعني دائما كوني فرحانة ودايرة النية على أنها غدا نجح لك، ما تخدميش الخرقة وانتي يعني ما ماشي فرحانة وناشطة وضاحكة. بالنسبة للبنات النصيحة الثانية، هاد النصيحة مهمة وكيسولوني بزاف البنات عليها، هي أن واخا تكون عندي مثلا الخرقة قديمة نخدم بها هادي مزيان ماشي مشكل، واخا تكون الخرقة عندها حتى 10 سنين كتبقى تتعطي نفس النتيجة بحالها بحال الخرقة الجديدة. يعني دائما واخا تكون عندك الخرقة محتفظة بها قديمة خدمي بها ما ترديش، راها كتعطي نتيجة بحالها بحال خرقة جديدة. مفهومة ديال البنات يعني بلا ما يعني ما تردوا على انكم ما تخدموش بها، خدموا بها واخا تكون قديمة راها كتعطي النتيجة مزيانة. بالنسبة للبنات النصيحة الثالثة اللي هي حتى هي مهمة بالنسبة للخرقة ملي كتخدميها، يعني أي خرقة خدمتيها المدة ديال المفعول ديالها راه ماشي دائم. أي خرقة كيف ما كان نوعها يعني فيها واحد التهييج، وهذاك التهييج أو المحبة كيبقى لمدة 40 يوم. فهما ديال البنات تيبقى لمدة 40 يوم، يعني ملي كتفوت 40 يوم غير خدمي خرقة واحدة أخرى، يعني هذيك المفعول ديال ديك الخرقة مع الزوج ديالك ما كيبقاش شاد فيه. مفهومة ديال البنات يعني كنتمنى جميع البنات يكونوا كيفهموا يفهموني يعني شنو يعني كنشرح لكم. راه دائما كنبغي يعني نعطيكم نصائح اللي تفيدكم وتنجح معكم يا ربي. البنات بالنسبة للنصيحة الأخرى هي أن من الأحسن هي فوق ما خدمتوا يعني الخرقة، ولكن هي من الأحسن النهارات اللي تخدموا فيهم الخرقة كيكونوا هما الاثنين ونهار الخميس. أي خرقة يعني يعني بغيتي يعني تخدميها خدميها في اي نهار كان عندك مشكل او متخاصمه مع الزوج ديالك، غير هي كتبقى من الافضل انك تخدميها نهار الاثنين او نهار الخميس. مفهومه ديال البنات. هادو هما النصائح البنات. كنتمنى من كل قلبي يكونوا عجبوكم ونكون فدتكم اليوم يعني بشي حاجه اللي غتفيدكم في حياتكم مع الزوج ديالك او مع الحبيب ديالك. يعني اللي ما فهمش شي حاجه يكتب ليا، انا غادي نحاول نجاوبكم
كاملين بيكم. حاولوا تطبقوا هادشي اللي قلت لكم على الخرقه باش ما ترجعش بالعكس عليكم مع الزوج ديالكم وتسبب لكم في المشاكل. ودائما احتفظوا بها عندكم البنات، الخرقه ديالكم طيح في يد شي واحد من غيركم نتوما، ما تثقوا في حتى شي واحد في الخرقه، دائما تبقى عندكم نتوما. المهم البنات، ما تنساوش تابوناو في القناه ديالي وتفعلوا زر الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. وخليتكم هاد الساعه على خير وبخير.